السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. في ناس تقولك الفلوس كل حاجة، وفي ناس تقولك الفلوس مش كل حاجة. ايه رأيك انت في الكلام ده؟ طب هل الفلوس هتخليك فعلا سعيد؟ بص، يعني جواب السؤال ده مش شرط تخليك سعيد، بس صدقني هتساعدك بنسبة 90% انك تكون سعيد. لان صدقني بمجرد ان انت تحس انك عملت مبلغ كبير، ده لوحده سعادة. يعني في ناس اغنياء بيكونوا مش سعداء برغم ان بيجيلهم فلوس كتير كل يوم، بس هما متعودين على كده. بس انا من رأيي تكون حزين يعني ومعاك فلوس احسن ما تكون حزين وفقير كمان، انت فاهم؟ في حاجة بقى خطيرة عايز اقولك عليها، ان معظم الناس بتربط سعادتها بالفلوس، وانا كنت واحد من الناس دي. كنت عمال اقول لما ابقى معايا فلوس هبقى سعيد، لما اعمل فلوس ساعتها هبقى سعيد. ما ينفعش، ما الكلام ده ما ينفعش. لازم تبقى سعيد دلوقتي، في اللحظة اللي انت فيها دلوقتي لازم تكون سعيد. لازم تكون سعيد بالرحلة وانت رايح وانت بتعمل فلوس. لازم تكون سعيد في كل اوقاتك، ما تربطش السعادة بتاعتك بأي حاجة. نفسي اعرف ليه في ناس كتير قوي بتتكلم كلام سلبي عن الفلوس. يفضل يقولك يا عم افرض معايا فلوس ومشلول. يا عم ايه اللي هيشيلك؟ بس ايه اللي هيشيلك؟ يعني هو كل الناس اللي معاها فلوس مشاليل؟ يعني انا مش عارف ليه رابطين يعني اللي معاه فلوس في عيب خلقي، وليه رابطين اللي بيكون معاه فلوس كتير بيكون جايب الفلوس من حرام؟ ليه يعني؟ نفسي تطلعوا برا التفكير ده. في ناس كتيرة قوي محترمة وعادي، رجال اعمال ومعاهم فلوس طبيعي. الشيخ مشاري راشد العفاسي يعني لما طلع اتصور بالرولز تقريبا على الانستجرام، الناس كلها دخلت تقول له، واغلبيتهم مصريين، الناس كلها دخلت تقول له هو انت عامل شيخ ومش عامل شيخ؟ طب ايه العلاقة؟ هو رجل اعمال. ايه ربطة الفلوس بالدين؟ ايه المشكلة؟ هو الدين ما بيقولكش يبقى فقير؟ ومش شرط يعني ان يبقى غني يبقى مشلول وربنا واخد منه حاجة، مش شرط. ما هو تعب على نفسه ووصل، ايه المشكلة؟ صدقني الفلوس تقدر تخليك سعيد، تقدر تخليك تسافر، تقدر تخليك تقعد في افخم الفنادق. انت لو ما معكش فلوس اصلا مش هتقدر تتجوز البنت اللي بتحبها، هي اصلا مش هترضى بيك لو انت ما معكش فلوس. فالفلوس بتشكل 90% صدقني من الحياة السعيدة، و90% من مشاكل الناس بسبب قلة الفلوس. صدقني اكتر من 90%. يعني مشاكلك هتتحل لو بقى معاك فلوس. عايزك تبص كده على مشاكلك. ايه مشاكلك هنا في الحياة دلوقتي؟ ايه مشاكلك في الحياة؟ ايه مشاكلك في الحياة الفلوس ما تقدرش تحلها لك؟ يعني ركز كده، شوف كام مشكلة هتلاقي معاك. مثلا اللي مضايقك في حياتك كلها حوالي 6 مشاكل، الفلوس تحل 5 مشاكل منهم، وانا متأكد من الكلام ده. الفلوس يعني الحرية. اطلع وفكر برا الصندوق، عشان الفقر بياكل في جتتك. طول ما انت فقير فانت في ضغط وفي خوف مستمر دايما من كل حاجة. الفقر مش هيخليك تعرف تعمل اي حاجة في حياتك، اي حاجة نفسك فيها مش هتعرف تعملها. الناس فاكرة ان الطموح المادي ده حاجة عيب، والناس دي اصلا اكتر ناس هتحترمك لما يبقى معاك فلوس. عايز حرية محتاج فلوس، عايز سفر محتاج فلوس، عايز راحة بال محتاج فلوس. الفلوس مش شرط كل حاجة، لكن من غيرها انت مقيد. كده الفيديو يكون خلص. لو عجبك الفيديو متنساش تعمل سبسكرايب للقناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد.